ايه يا دوك؟ ايه يا فخور؟ ايه عامل ايه؟ عامل ايه؟ زي الفل. انت ايه معانا في ثالثه ولا هتسيبنا ولا انت يا ايه عم نظام؟ ان شاء الله هكون معاك، وانا ما اقدرش اسيبكم اساسا. حبيبنا بص انت خليك عارف. بس نتابع الفتره اللي جايه كده، هننزل السيستم والاماكن اللي احنا فيها ان شاء الله. نشتغل سنتر وهنظبط الكلام. هتظبط الكلام؟ خلاص انا عايز حاجه؟ حبيبي يلا سلام. ده كسر ده يا فخر، ما تقلقش بقى، بشوف الحصص اونلاين. سلام.